هي ابن عمي 3-0، يعني لعبوا مع والو وخسروا 3-0. دابا تحققت النبوءة، استغفر الله، تحقق التوقع ديال هذاك الصحفي العبيط ديال هوكيستان اللي قال لهم انا نسيبورتي والو. ها انت غابن عمي سيبورتيتي والو وخسرتو ب 3-0 ومازال العاطي يعطي. هذه هي لجنة وحده بن عمي بنت عمي، هذه اللجنة ديال المسابقات هي اللي عطات 3-0 لبركان. الماتش مربوح وباقي لجنة اخرى غتجتمع للنظر في العقوبات، لجنة التاديب، وسطر لي على التاديب ابن عمي، اللجنة ديال العقوبات. علاش الكابرانات ومقلشين الودنين دخلوا في السياسة، بغاو يحبسوا الماتش نتاع الكره، بغاو ينفذوا القرارات نتاع الكاف او الفيفا حسب الفهم نتاعهم. قال الفيفا فيها واحد الاخر بان الاعلام والسياسة لا، مشى الجنرال بغا يطبق القانون. ها فين كلاو الدق الكيادر، ها فين كلاو الدق، ها فين طلع معاهم القلب. وماشي واحد، ثلاثة يا جدك، ثلاثة د القوالب ابن عمي. اذا الماتش غيدار نهار الحد، غادي يجيو للسعيديه الفندق 5 étoiles وغادي يمشيو يلعبوا الماتش ديالهم. ما غيلعبوش ياك؟ طبعا ما غيلعبوش، لان القرار الشنقريحي كما داروا مع منتخب ديال كره اليد، كما غيديروا في منتخبات اخرى وفي مناسبات اخرى، يعني يحكموا على راسهم فين ما كان شي منتخب مغربي ولا شي فريق مغربي عنده الخريطة ديال المغرب، ها توشح الصدور ديال اللاعبين، ما غيلعبوش. اش غيبقى لهم؟ جميع فين ما كاين شي tenue، يعني غتبقى لهم السباحة غا من عمي. السباحة عاد تقدر شي واحد يوشمها هنا، لاعب يوشم، توشم الخريطة المغرب نعم سيدي ليك، وعاود ما كاينش السباحة. اش غدير؟ حطوا راسهم في موقع ديال هر. دابا لقينا لهم الكوتبينه بن عمي كما قال خير طوان في الروحي، دابا هر صافي فدينا سالينا. حافظ الدراجي، حافظ الدراجي كتب واحد التدوينه لاول مرة. حافظ الدراجي كيكتب تدوينه وكيسحبها، اجبر العدد ديال الشامتين والضاحكين والساخرين والطنازه والقوالبيه اكثر من العدد ديال هذوك اللي كيقولوا له الي السي حافظ. لاول مرة السي حافظ ينهزم في مواقع التواصل الاجتماعي. كتبت له واحد التعليق ابن عمي غادي يكون قراه وخاف ندير به عاود شي فيديو وهو يسحب كاع. ايوا شوية النرجسية ضروري من لا، ولكن درت له واحد التعليق خطير. اش كتب؟ كتب ابن عمي في ذاك التدوينه، قال لهم بعد القرار المضحك للكاف، للجنة الكاف، وبدا كيكتب كيكتب كيكتب. من بعد دار l'historique، صحح، ملي صحح حيد المضحك. شتي راه هذه هي القوالب ديال بركان. دابا القوالب ديال بركان والشرفه ديال بركان في الاول كيضحكوا كيجيبوا الضحكة، ومن بعد ملي كيحس بان القالب صافي يتسمى يطفى مشات الناس، كتجي البكيه. داكشي اللي كتبت له انا، انتم غتشوفوا كتبتها له تما في التعليق. وفي طلعه وحده جاب شي 2000 j'aime ou j'adore في شي 30 دقيقة ولا، وهو يحيد كاع التدوينه. ايش غدير السي حفيظ؟ راه دابا الضربة ديال براكنا هي هادي. في الاول كتجيك الضحكة، علاش؟ ما فهمت، ما عرفتيها منين جاتك، فهمتي؟ مازال ما استوعبتيش الامر، ولكن ملي كتستوعب كتجيك البكيه، ومن بعد كتولف، من بعد كتولف الحد الجاي عاود غتولف وغتمشيو للطاس عاود. ايوا غادي توقف تما البيضة في الطاس وراه ما عندك يا هو، فهمتي؟ دابا بردعوا وقردعوا في المطبعين. المطبعين قولوا لهم عاود غنستناو السيمانة الجاية، 10 ايام الجاية، 15 يوم. قال الطاس، قال الفاس، قال الكاس، صافي. ايوا اللعبة المشاكريه التي تتقنونها. والجمهور ديال اتحاد العاصمة يكبل ما على كرش. حنا قلنا لهم الجمهور ديال اتحاد العاصمة ضحية بكم ابن عمي. غباء منقطع النظير للعقليه العسكريتاريه الجزائرية التي جعلت من اولوياتها ان تدافع بين قوسين على ضرب الطوش وتضحي بكم انتوما، تضحي بالكرة، تضحي ب l'image نتاع الجزائر، تضحي بالحضور الجزائري في les compétitions internationales. يعني يا ابن عماي الجزائر ما كتهمش الشنقري، حتى الراية ديال الجزائر ما كتهموش، اللي كيهم هو بن بطوش. يعجبو الحال. ما عرفتوش شكون بن بطوش، حيت كاين دابا شي خوتنا الجزائريين ما عارفينش مساكن. ايه هو الرئيس ديال البوليزاريو اللي شاد لكم تندوف، اللي حاكم لكم دابا تندوف. ايوا هذاك من اجل يعني سواد عيونه النظام نتاعكم قادر يبيع اي حاجة. داك المرة هبطوا الراية ديال الجزائر باش ما تطلعش الراية ديال المغرب في ماتش نتاع الوداد. ودابا اتحاد العاصمة، الجمهور ديال اتحاد العاصمة ما يهمنا، كيدوخوكم داك الوطنية والسيادة وفلسطين. لا من عمي، الجمهور دابا غادي يبقى يشجع اتحاد العاصمة مع بلوزداد، مع بوعريريج، مع وفاق سطيف، مع شبيبة الثورة. صافي داكشي ديال تخرجوا لافريقيا ولا تمشيو لشي ماتش هكذا كبير مع اللعابه الكبار عبر علاش؟ راكو عارفين علاش. استناو الطاس عاود، انا مزيانه تمشي للطاس، تفهمنا؟ تمشيو للطاس عاود، حنا نجيبو واحد 15 يوم ديال الفيديوس نشرحوا لكم، ما تبغيوش تفهموا غادي نطنزو ونضحكوا ونفقسوا، وغيجي الطاس عاود وغادي نضحكوا. باينة غير اللي ما بغاش يفهم، حتى لو كان بين قوسين شي حاجة ماشي هي هذيك في هادشي نتاع الكاف ولا كدا، ماشي العسكر ومقلش الودنين هو اللي غادي يطبق، هو اللي غيتدخل، هو اللي غيحجز اللعابه، هو اللي غيمنعهم من كدا. القناطيح الصناطيح. فهمتوا دابا فين كليتو الضربة؟ كنشرح لكم ياك. إيه ما كانش خصني نشرح، انتوما واخا نشرحوا لكم ليل ونهار، لان اللي كياكل الكفتة ديال سميتو عليه راه دابا نقص العدد، كان 37000 ديال الحمير، دابا قال لك في الجزائر ولاو غير 21000، 17000 مشات في عام، 17000 حمار فين مشات الله اعلم. هاد ضربوها كفته يا جدك، ضربتوها كفته. علاش؟ باش تبقاو تشجعوا العبط، تصفقوا الخبل. اش غدير؟ اش غدير؟ اش غدير؟ بن عمي سي القجع، اخر رسالة وغنسالي الفيديو. الطاس حتى الجامعة الملكية لكرة القدم عرفت بركان تكتب دابا تشكل الطاس، غدا تصبح الشكاية ديال كدا للطاس استباقية، ولا تستناو القرار ديال التاديب. بصح الا ما كانش التاديب فيه الايقاف ديال الفريق عامين على الاقل، لي يعني التحكم ديال العسكر وديال السياسيين في القرارات ديال الفيفا وديال الكاف وديال كرة القدم، ما لعبوش. ما تستناش هما يكتبوا، لا حنا نكتبوا. واسمحوا لي زعما بحال كندير راسي فاهم حتى انا، ولكن انا عارفكم فاهمين اكثر من، وداك الشيء علاش عاجبنا الحال، تايقين فيكم يا بالله. هيا بيبا، bye bye، سلامه، bye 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 bye.